اذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. غادي نخدموا مرحبا بكم بعد في هذا اللايف اللي هو ديال ليسونس فيزيك. نخدموا فيه واحد ليكزارسيس على الين. ميرسي. بيان سور الناس اللي كيشوفونا في هذا اللايف راه يمكن لكم انكم نتوما تبروبوزيو دي زيكزارسيس. هاد لي زيكزارسيس اللي كتشوفوهم هنا راه دي زيليف اللي هما بروبوزاهم ليا، وكذلك كاين اللي كيصيفط ليا فيهم حتى الحل اللي داروا. فهكا كنبريزونطيو داكشي اللي داروا في اللايف، وكنصحوا داكشي اللي دار، وكنزيد نعطي دي غومارك. الوغ دابا هاد ليكزارسيس هو اللي دابا بدنا نخدمو. دونك سوا جي انا نهضر حتى بالعربيه باش هكا الناس اللي واوي يعني اللي كيقراو بالعربيه يفهموا. اذا كون جي الداله المعرفه على 0 بلس لانفيني بما يلي جي دو اكس هي اكس موان الين اكس. عافاكم اللي كيكتب راه كتبتو ليا في الشاشه ديالي. شكون هذا اللي كيكتب في الشاشه؟ فهمتي؟ راه خربقتي لي الشاشه السي محمد، معرفتش شكون هذا. كاين اكرام، كاين عبد الله، وكاين وداد. اللي كتب لي في الشاشه يحيد الله يرحم بها الوالدين. معرفتش شكون دابا. وداد، حيد البارطاج دو ليكرون. نعاود نبارطاجي ليكرون. دونك نكملو. ديتيرميني دي جي. دومين ديفينيسيون شنو غادي يكون؟ الناس اللي حاضر معنا يمكن لكم تشاركوا معايا وتجاوبوا. دي جي شنو هو هنا دي جي؟ شكون اللي يقول لي الدومين دي ديفينيسيون؟ ديزاكتيفيو الميكرو ديالكم وهضروا، ولا ديروا لوفي لا مان. خاص نعم اكس تكون سوبيريور ا زيرو ستريكتومون. ستريكتومون وي. اي لانها كاينه وسط الالين معروفه بوغ في 0 بلس لانفيني. وي دابا ما فهمتش هاد السؤال هذا. عاطينا سوا جي لا فونكسيون ديفيني سيغ 0 بلس لانفيني كيقول لك حدد دي جي. ولاحظتوا واش القضيه دي؟ دونك اللي حاط السؤال مشكل الغالي. ديتيرميني دي جي، هو عاطينا دي جي في لينونسي ويقول لنا ديتيرميني دي جي. لاحظتوها؟ عندنا دي جي ديال 0 بلس لانفيني. بوي تروفي لي ليميت دو اف او بورن دو دي جي، ثم حدد النهايات عند مطاريف او عند محدات دي جي. شنو هما المحدات ديال دي جي؟ دي جي هي 0 بلس لانفيني. شنو هما المحدات ديال هاد دي جي؟ شنو هما لي بورن؟ حتى الناس اللي متبع اللايف يمكن لكم تشاركوا في الشاط. لي بورن ديال دي جي هما هما 0 و بلس لانفيني، هما دوك المحدات. وبالتالي خصنا نحسبوا لي ليميت في لي بورن، يعني الليميت في الزيرو على اليمين والليميت في بلس لانفيني. الوغ نبداو. دونك بالنسبه للليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال جي دو اكس، راه هي الليميت كون اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اكس موان ال اكس. اذا عوضتو مباشره غتجيكم بلس لانفيني موان بلس لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. من لي ليميت اللي كتعرفوهم على ال في كون اكس تون بلس لانفيني اشنا هما؟ الناس اللي حاضر معايا في زوم يقولوا لي ليميت ديال ال بلس لانفيني.
حتى الناس اللي في الشاط. نقدر نعم. أستاذ ديك اعتبروها بحال شي عدد. شنو هي ديك الآلين واش كنعتبروها بحال شي عدد؟ حيت حنا مازال موصلناش لهاد الدرس. اذا مازال ما وصلتيش الدرس يعني ما خصك تتبعي معايا مزيان. ملي قلتيها بعدا باش صراحه انه ما غتفهمي والو، لا ما كنتيش عارفه شنو الين اكس. ماشي عدد وانما داله. الين هو الين دو اكس راه عدد، ولكن ماشي عدد اللي هو فيكس ثابت، لا ماشي بحال 7 5، لا. هاد الين دو اكس هي واحد ليكسبرسيون فيها اكس، يعني فاريابل كتبدل، كل ما تبدل اكس كتبدل. و الين هادي السميه ديال الداله، السميه ديال الداله سميتها الين. بحال كنقولوا اف دو اكس، هادي لا سميتها الين دو اكس. بحال اف بحال الين، اف هي السميه ديال الداله وهنا الين هي السميه ديال الداله. هاد الداله الين باش تعرفيها الخاصيات ديالها تو سامبلومون تكوني قاريه الدرس. دابا بما ان عندنا ليميت في بليس لانفيني، حنا كنعرفوا انه في بليس لانفيني عندنا الليميت ديال الين اكس هي بليس لانفيني، ولكن ما صلحتناش هادي، دونك نمشيو نشوفو شي شكل اخر. ليميت بليس لانفيني ديال الين اكس على اكس، هادي قاعده كاينه في الدرس هي زيرو. انا داير الكور اللي بغا يشوفو اون ديتاي، كتب غير لي ليميت، كتب حداها زكريا لي ليميت ديال الين، وكتب حداها زكريا بويشا، وغادي يطلع لك الفيديو، او كتب بالعربيه راه كاين بجوج. دونك هادي يكفي نعملو باكس باش نحصلو على هاد الشكل هذا. اذا عملت باكس غطيني اكس عامل واحد ناقص الين اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. بالتالي شنو غيطرا؟ هادي غتمشي للزيرو على حساب القاعده اللي قلت، هادي بلس لانفيني. دونك بحال عندي بلس لانفيني في واحد ناقص زيرو، هي بلس لانفيني في واحد اللي هي بلس لانفيني. اوكي، هذا راه واثق كتبتوه ما خصكمش تكتبوه. وعاد نعلل الجواب ديالي كار ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الين اكس سور اكس هي زيرو، حيت عندنا الليميت، هاد الليميت هاديك تسوى زيرو في الكود. حنا باش نبينوها تبان لينا اشنو درت، عملت باكس باش هكا تجيني بحال هاد الشكل هذا مزيان. نكمل دابا سيدي. بقى عندنا الليميت في زيرو بلس، الليميت في زيرو على اليمين. لا ليميت في زيرو بلس، لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو بلس ديال جي دو اكس هي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اكس موان الين دو اكس. اذا مشيت سيدي وعوضت عطيني هنايا زيرو، وهنايا ليميت ديال الين دو اكس كون اكس طون فيغ هنا بيقولوا اكس الى زيرو بلس هي موال لانفيني حسب الدرس، ولكن مع هاد الناقص اللي عندنا تولي هي بلس لانفيني. دونك عندنا بحال زيرو زي بلس لانفيني، دونك سي بلس لانفيني، سي بلس لانفيني. ونقول التعليل ديال الجواب ديالي كار لان ليميت عندما يقولوا اكس الى زيرو بلس ديال الين اكس هي زيرو، هي موال لانفيني. مزيان، نرجعو دابا سيدي. قالك السؤال الثاني قالوا لنا calculer g' de x pour tout x من dg et étudier les variations de la fonction g. calculer g' de x، نحسبو g' de x. السؤال الثاني bien sûr pour tout x من 0 plus l'infini g' de x مشتقة ديال g هي المشتقة ديال التعبير ديالها، ساهلة بزاف. مشتقة ديال اكس هي واحد، ومشتقة ديال الين اكس هي واحد على اكس. اذا وحدنا المقام غتجينا اكس ناقص واحد على اكس.
وباش ندرسو التغيرات، باش نيتوديو لي فارياسيون ديال لا فونكسيون جي، تو سامبلومون خصني نعرف الاشاره وندرس الاشاره، نيتوديو لو سين ديال جي بريم دو اكس. دونك سيدي باش نيتوديو لو سين ديال جي بريم دو اكس، نلاحظوا نشوفوها هنايا هي فيها بسط ومقام، فيها دينوميناتور ونوميناتور فوق لتحت. لتحت كنبان لينا ان اكس راه بوزيتيف لاننا خدامين 0 بلس لانفيني، اذا بقى لنا غير الفوق. اللي الفوق تيغير الاشاره ديالو على حساب اكس هو صغر ولا كبر من واحد. اكس موان 1 كتنادم اذا كان اكس هو واحد كنحلو هاد المعادله هادي. دونك كنجيو كنقولو بلي لو سين او اشاره جي بريم دو اكس، لو سين دو جي بريم دو اكس هو لو سين دو اكس موان 1. كنجي كندير لو سين ديال اكس موان 1، كندير لو سين ديال اكس موان 1 باش تعرف لو سين ديال اون فونكسيون. الناس اللي ما فاهمش هادشي مزيان يمكن لكم تشوفوا السلسله اللي درت، البلاي ليست اللي درت سميتها ليتود دو فونكسيون دو ا زد، شرحت فيها هاد القضيه. الوغ هادي كتنعدم في واحد وحنا خدامين غير 0 بلس لانفيني، واخا هادي مكينه في ار غنديرو حنا من 0 بلس لانفيني. مزيان اسمعوا ليا. دونك كتنعدم في واحد، وهنا نديرو عكس اشاره ا وهنا اشاره ا، اولا تو سامبلومون شدو شي عدد من هنا وعوضو به، مثلا 0 نعوضو به يعطيكم موان 1 هي ناقص، اولا خذوا جوج مثلا نعوضو بها هنا عطيكم واحد موجب، اذا هنا بلس. دونك جي بريم دو اكس قلنا عندها نفس الاشاره ديال اكس موان 1، لانه اذا كانت اكس موان 1 موجبه غنقسمو على اكس اللي هو موجب، دونك كلشي موجب، ولا كانت اكس موان 1 سالبه غنقسمو على اكس اللي هو موجب يكون كلشي سالب. دونك كنعاد هنا جي بريم دونك موان بلس، وهي راه ما معرفه جي بريم راه ما معرفاش زيرو لاننا كنقسمو على اكس، اللي هو مخصوش يسوى زيرو، مخصوش يسوى زيرو لان عندنا اكس لتحت، مبغيتش نعوضو بزيرو في جي بريم، دونك هي ما معرفاش كنديرو دو بار هنايا. هادي من الرموز اللي متفقين عليها الناس ديال الرياضيات. وهنا نديرو دابا الرتابه، منين عرفنا اشاره ديال جي بريم يمكن لينا نديرو الرتابه ديال جي. دونك هنا غتكون تناقصيه لان جي بريم سالبه، وهنا تكون تزايديه. ليميت بيان سور نهبطو دو بار، علاش؟ لان حتى جي براسها ما معرفاش بزيرو، وليميت في زيرو على اليمين، ليميت في الصفر على اليمين شحال خرجت لينا؟ ها هي خرجت لنا بلس لانفيني، ها هي. والليميت في بلس لانفيني خرجت لينا بلس لانفيني، ها هي. والصورة ديال واحد إذا حسبتوها تخرج لكم هي واحد ناقص إلين واحد، إلين واحد هي زيرو، دونك غتبقى لنا واحد، دونك هنا غتكون واحد. واحد هو واحد القيمة دنوية ديال الدالة ديالنا. مزيان. نشوف الشاط كاين شي أسئلة. الناس اللي حاضرين طاقيو صحابكم، بارطاجيو اللايف، و بيان سور اذا بغيتو تطلعوا معنا في زوم مرحبا بكم. والناس اللي معايا في زوم لا كان عندكم شي سؤال قولوا. الوغ مزيان، دابا درنا الطابلو د فارياسيون، نجيو نشوفو ثاني شنو كاين من بعد. قالك اسيدي اون ديدويغ يستنتج ان لكل اكس من 0 بلس لانفيني عندنا الين اكس صغر من اكس. لاحظوا خصكم هنايا تلاحظوا تكون عندكم واحد الملاحظه، لان هذه بحال قالوا لكم بين ان الين اكس موان اكس صغر من الزيرو، يعني تحولوا اكس،
وشنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ هي موان جي دو اكس، اولا تقدر تقولوا بحال قالوا لكم بينوا اكس ناقص الين اكس كبر من الزيرو، يعني بحال قالوا لكم بينوا ان جي دو اكس كبر من الزيرو، ونقدروا نبينوا ان جي دو اكس كبر من الزيرو انطلاقا من لو طابلو ديال لي فارياسيون ديالها. ها انتم لاحظوا انا ذكرت لكم ان واحد هو قيمه دونويه، حيت راه انتم السؤال 3 حسب السؤال ولا دابخي لو طابلو دو فارياسيون حسب جدول التغيرات، طابلو دو فارياسيون عندنا لكل اكس من 0 بلس لانفيني جي دو اكس راه كبر من جي دو ان اللي هي ان. هاي كاع الصور كاينين فوق واحد لان هي القيمه الاخرى اللي تنزل ليها لا فونكسيون غتعاود تطلع. دونك جي دو اكس سوبيريور ا 1 اللي سوبيريور او ايكال ا 1 بيان سور لان تقدر تساويه لانه واحد راه كاين هنا، واحد كبر قطعه من الزيرو، اذا جي دو اكس كبر قطعه من الزيرو. هادشي غيعطينا باللي لكل اكس من 0 بلس لانفيني جي دو اكس كبر قطعه من الزيرو. يعني شنو جي دو اكس بعدا؟ هي اكس موان الين اكس كبر قطعه من الزيرو، يعني الين اكس صغر من اكس لكل اكس من 0 بلس لانفيني، وهادشي اللي قالوا لنا نبينو. نتمنى تكونوا فهمتوا، اللي عنده شي كيسيون يطرحها. مزيان. هنا سيدي دابا سالينا البارتي الاولى، ياك نشوفو الدوزيام بارتي. قالك اسيدي سوا اف لا فونكسيون ديفيني باغ f de x égale x plus ln x sur x moins ln x و f de 0 هي moins 1. déterminer df. شكون اللي يقول لي شنو هي دي اف هنايا؟ شكون اللي يقول لي زعما دي اف شنو غنديرو باش نلقاو؟ او الناس شاركوا معايا اللي حاضر معايا في زوم. وغنسالي واحد شويه باش تجاوبوني، سينو غادي نخرج الراس. اوكي دونك غادي مازال ما جاوبتش شي واحد، دونك غادي نكمل. باينه خلعتكم هاد لا فونكسيون. لاتي الوغ شنو تو سامبلومون دي اف هنايا شنو خصنا نشوفو؟ خصنا نشوفو التعبير الفوقاني ولتحت. بعدا الزيرو كاين معرفه في زيرو، هي لان عندنا الصور ديال الزيرو معرفه في زيرو. نشوفو لكن من غير الزيرو عندنا هاد التعبير هذا، خصها تكون المقام يخالف الزيرو، وخص يكون اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو اللي هو ديجا عندنا سوبيريور ستريكتومون زيرو. عند اكس بلس الين اكس على اكس موان الين اكس، هذا تيكون معرف اذا كانت هاد الالين وسط اكس. بيان سور خص يكون اكس كبر من الزيرو. ثاني حاجه خص يكون اكس موان الين اكس يخالف الزيرو لانه جا في المقام. صافي دونك نكتب لكم ان ريداكسيون لي ديتايي باش هكا تفهموا اكثر. بارتي 2 كيسيون 1 des
دي اف شكرا دي اف هما لي زيكس اللي من ار، هما لي زيكس اللي من ار ولا لي زيكس بوزيتيف، خليها لي زيكس اللي من ار اللي مولفين عليها نتوما تيل كو خص يكون اكس بوزيتيف او اكس موان ان اكس خالف زيرو يونيون زيرو اتحاد زيرو. علاش؟ لان عندنا الصوره ديال الزيرو دونك الزيرو داخل، وبالتالي سي لي زيكس اللي كاينين في ار تلكو واش اكس موان ان اكس تقدر تسوى زيرو؟ امبوسيبل. علاش؟ لاننا ديجا بينا ان الين دو اكس صغر قطعا من الاكس، يعني ما عمرها تساوي، صغر قطعا يعني كتخالف اكس، وبالتالي فهذا ديما ديفيرون زيرو، ديما كيخالف الزيرو لكل اكس من زيرو بلس لانفيني، وبالتالي فانا تبقى لي غير اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو يونيون زيرو، يعني بحال عندي المجال زيرو بلس لانفيني اللي هو هذا اتحاد زيدو حداه زيرو اللي هو المجال زيرو بلس لانفيني مغلق، لاننا هذا غنزيدو له الزيرو. دونك هذه هي دي اف. مزيان. السؤال جوج اللي ما فهمش شي حاجه يسول. montrer que la fonction f est continue en 0 à droite. مزيان. باش نبينو انها كونتينيو في 0 ادغوات شنو خصنا نديرو؟ باش نبينو ان واحد الداله متصله في الصفر على اليمين اشنو نديرو؟ الوغ الناس اللي معايا في اللايف تفاعلوا شويه، قولوا لي شنو نديرو، شنو خصنا نديرو. لي سيونسمون تيتفاعلوا تيجاوبوا تيقولوا. أستاذ خاصنا نحسبو لا ليميت لا ليميت كون إكس طون فيغ زيرو وتخرج لنا موان زان. تخرج لنا موان زان اللي هي الصورة ديال زيرو. أييه وي زيرو بلس قلنا أدغوات، دوك غنحسبو ليميت في زيرو بلس. مزيان. دونك كيسيون دو نحسبو الليميت كون إكس طون فيغ زيرو بلس ديال اف دو إكس. بيان سور كان إكس كبر قطعة من الزيرو راه التعبير ديال الدالة هو إكس بلس ال ان إكس سيغ إكس موان ال ان إكس. إذا جينا مباشرة عوضنا جينا زيرو موان لانفيني على زيرو بلس لانفيني، لأن ال ان إكس الليميت ديالها في زيرو بلس هي موان لانفيني، تحت مع هاد الموان غتولي بلس لانفيني، فبالتالي فورم انديتيرميني. الوغ شنو خصني ندير؟ شنو نقدر ندير مثلا هنايا؟ الميثود اللي نقدر ندير نفاكتوريزي بإكس. فاكتوريزي بإكس. إذا فاكتوريزيت بإكس غتعطيني إكس عامل واحد زائد ال ان إكس على إكس عامل واحد ناقص ال ان إكس على إكس. ومن بعد نتي عندك الليميت ديال هادي إلا كان إكس تيؤول بلس لانفيني حتى تكون هي زيرو. نعطيكم نصيحة، نعطيكم واحد الميثود عقلوا عليها مزيان. ملي تيكون عندكم شي تعبير بحال هكا فيه كسر وكتخرج لكم لانفيني الفوق والتحت، عملوا بهذاك اللي كيعطيكم لانفيني، اولا الا كانوا بزاف اللي كيعطيكم لانفيني عملوا باللي كيعطيكم لانفيني الكبيره، يعني اللي كيعطيكم مثلا عندنا نعطيكم مثال. مثلا عندنا الليميت ديال اكس اس 5 زائد اكس او كاري على اكس او كاري زائد واحد عندما يقولوا اكس الى بلس لانفيني. شكون اللي كيعطي بلس لانفيني الكبيره؟ هو هذا، كنعملوا بهذا، هذا غير كمثال وصافي. كنعملوا بهذاك اكس اس 5 عامل واحد زائد اكس كاري على اكس اس 5 باش هكا من بعد هنا هاد الاس صغر من هاد الاس فكتعطيني واحد على لانفيني كتولي زيرو، وتحت
كيتحل المشكل. كذلك هنا خصنا نعملو ب ln x. علاش؟ حيت اذا عملنا به غانت ln x عامل x على ln x بلس واحد بلس ان. وهنا ln x وي وي. عامل x على ln x موان 1. ملي غادي فهمتي 0 بلس مزيان. من بعد اسيدي غتختزل لينا ديك ln x مع ln x 0 بلس. عاوتاني هنا يبقى لي واحد البروبليم. شنو هو؟ ولكن لا ما كاين لا بروبليم لا والو. شكون اللي يقول لي شنو غتخرج؟ يلا صافي راه خارجه دابا. غتخرج موان زان. موان زان. علاش؟ حيت هنا عطينا زيرو على لانفيني. عندك لا هادي لا هادي جوجهم عطينا زيرو على موان انفيني، والزيرو على موان انفيني راه ماشي شكل غير محدد. وي زيرو. وغتعطينا موان زان. غتعطينا موان زان. التعليل لان ليميت الاكس على ln x ستونفير 0 بلس هي 0 بين قوسين. راه بحال عندنا الزيرو على لانفيني ايكال 0 بيانسور. مزيان. بلاتي خرج لنا موان زان. انا نسينا حتى شنو باغي نمونطريو. هي اف ديال 0. اذا الداله متصله ياك. الوغ اف اي كونتينيو ا droite de 0. مزيان. نشوفو الكيسيون الاخرى. قالك اسيدي étudier la dérivabilité de f en 0 à droite et interpréter le résultat géométriquement. دابا باش ناتيدي الديريفابيليتي شنو خصني ندير؟ قولوا لي شنو خصني ندير باش نبين انا واحد الداله قابله للاشتقاق في شي نقطه ولا في زيرو. دابا حنا كنهضروا على زيرو. غنحسبو لا ليميت كون x tend vers 0 plus f de x moins 0 sur x moins 0. f de x moins f de 0 sur x moins 0. صافي مزيان. وي مزيان. وكلشي اللي غادي نديرو دونك دو بي limite quand x tend vers 0 plus f de x moins f de 0 sur x moins 0 هي limite quand x tend vers 0 plus ديال f de x اللي هي قبيله شفنا التعبير ديالها هو x plus ln x على x moins ln x. f de 0 هو ناقص واحد مع الناقص تولي زائد واحد وتحت تبقى لنا x. نبسط هاد التعبير. الفوق اذا وحدنا المقام بلاتي الناس اللي معايا في زوم انا غادي نخرج نعاود نصيفط ليا نحطو في الشاط حيت غادي يتسالى دابا بقات غير دقيقه شي حاجه. صافي مزيان. دونك غادي نكمل. لو وحدنا المقام الفوق غتجينا x بلس ln x بلس
x moins ln x sur x sur x moins ln x كلشي على x ليميت في 0 بلس ديال الى حيدت هاد ln x مع هادي تبقى جوج x sur x facteur x moins ln x. المهم الحساب راه كتعرفولو ايكال ليميت في 0 بلس تمشي ليا عاوتاني هاد x مع هاد x تبقى جوج على x moins ln x. شنو هاد x moins ln x؟ هي جي دو x بحال ديجا حسبنا الليميت ديالها. اولا نعوضوها نيشان عطينا جوج على 0 ناقص ما لا نهاية، دونك بحال جوج على زائد ما لا نهاية، جوج على زائد ما لا نهاية اللي هي 0 صافي. كار ليميت ديال x moins ln x كتسوى زائد ما لا نهاية. نتمنى تكونوا بان لكم لي زيتاب ديال الكالكول هما هادوك. اللي بانتلو شي حاجه ما واضحاش يقولها يسول. مزيان. دو سور بلس لانفيني. مزيان لي زيتاب هما هادو. شنو هي الانتربريتاسيون جيومتريك ديال هادي؟ قالوا لنا انتربريتي جيومتريكمون، اعطي تاويلا هندسيا لهاد النتيجه اللي لقيناها. لا ماشي هادي، اسمحوا لي هنا انتربريتي لو ريزولتا جيومتريكمون. ملي كتعطينا هاد ليميت كتعطينا 0 الوغ ليميت كون اكس اللي عطاتنا 0 شنو كاين هادشي ان لا فونكسيون ديريفابل في 0 على اليمين وكتقبل نصف مماس، لاننا خدامين غير على يمين الزيرو، يعني نكونو خدامين هكا غير على يمين الزيرو، على اليمين ديالو معرفاش من هنا، دونك كاين نصف مماس. في هاد الحاله الا كانت الصوره ديال 0 0 اما انا اف ديال الصوره ديال 0 هي موان زان، دونك عندنا هنا نصف مماس داير بحال هكا افقي هوريزونتال. دونك لانتربريتاسيون غرافيك غتكون هي سي اف ادمي اون دومي طونجونت نصف مماس. اللي باغي يفهم علاش نصف مماس وعلاش هاديك هي الانتربريتاسيون غرافيك، كنصحكم تشوفوا الفيديو الاول ديال درس الاشتقاق ديال التلاميذ العلوم الرياضيه. من دومي طونجونت حيت لكان المشتقه تسوى 0 لي طونجونت تيكونوا هكا هوريزونتال. دومي طونجونت هوريزونتال افقي نصف مماس افقي ادغوات دو 0. هذه هي الانتربريتاسيون غرافيك. نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان. مزيان. بالنسبه لي كيسيون اللي بقاو نقول لكم غير شنو غديروا فيهم وصافي. الكالكول ديال اف بريم دو اكس ولا هنايا باش تبينوا باش تحسبوا الليميت بلس لانفيني يكفي انكم تعملوا باكس الفوق والتحت. والتأويل الهندسي غتعطيكم وقيلا غتعطيكم واحد جو كخوا. التأويل الهندسي غتكون هي مقارب افقي معادلته إكراغ تسوى واحد. السؤال 4 هنايا تحسبوا المشتقة
غتيتيدي لي فارياسيون بنفس الطريقه اللي درناها هنايا، بنفس الطريقه نخدم لهنا. وباش تمونطريو ان هادي ان يونيك سوليسيون غتطبقوا مبرهنات القيم الوسطيه تي في اي زائد الشرط ديال الاف ستريكتومون مونوتون، والتراساج ديال لا كورب هذا على حساب تشوفوا غير الطابلو د فارياسيون وترسموا كاع هاد نصف مماس اللي لقينا وهاد المقارب وكلشي غترسموه وتعتمدوا على الطابلو د فارياسيون. وحتى هاد الفا لكن هو اللي غتنعدم فيه الداله راه غتتقاطع مع محور الافاصيل في الفا. صافي هادشي اللي كاين، وهادشي غيمكنكم باش تكملوا لي زيكزارسيس. لان شي كيسيون خدم هادشي وبغا نسحلو هادشي يتواصل معايا. الوغ نخليكم دابا حتى المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.